Je suis une pupille de l'État, ni père ni mère. بنيت فوضاوي في حي الرملي، سكنة 15 سنة وانني ساكنة تما، ولحقت تاع وقت الرحلة كما نقولوا باش يرحلوا الناس، انا ريبولي ورموني الشارع en directement. انا ولادي راهم مشردين، عندي طفل راهم في السجن في المانيا في l'étranger، عندي طفل راه disparu في ما بانش حراقه. Bon دنيا متشرده في les centres، ما عنديش وين نحطها. قلت la juge des mineurs انا ما عنديش وين نحط الطفلة، قاصر طفله صغيرة. بنتي تقول لي نحرق، ما تحرقيش انا نحرق. بنتي تحوس تحرق، بنتي هربت، ديتها المركز وهربت من المركز، قالت لي نحرق، نخلي الطفلة تحرق وحدها، دوك وين تروح الطفلة نتبعها، اي حابة تحرق نحرق معاها. انا كي نموت لمن نخليها الطفلة هذه؟ قال لي هذا اللي يحرق الناس، قال لي ماشي اللي يحرق، bon اللي وصلني لعند هذاك اللي يحرق. قال لي دوك نحكي له l'histoire باللي انت ولادك واش صرا لهم، باش نقول له يعني ما يشدش عليك دراهم. نعم بالي الحرقة باطل، ما نعرفش، ما نكذبش عليك. من بعد كي سقسات بنتي بحثت، قالوا لها انت 15 ويماك 15. ماشي غير les jeunes راهم يحوسوا يحرقوا، même حنا الامهات، même حنا les parents نحوسوا نحرقوا باش نسلكوا ولادنا. بالك نموت في البحر، بالك ما نلحقش، بالك coup de chance تسلكي ولا تموتي. هذا واش كاين، واش راهو يسنى فيك البحر، soit تسلكي soit تموتي. انا ماذا بيا كيما نقولوا نلحق سلامات، بصح بالك نموت. انا كي نوصل نفرح، نركع زوج ركعات قبل ما نحرق، نركع زوج ركعات، وممكن نلحق نزيد نركع زوج ركعات، ما نكذبش عليك، ونفرح. الارض تاع البلاد الناس نبوسها كي نلحق. قال لك لا تقنطوا من رحمه الله، تعرفيش ربي، بالك الصبر اللي صبرتو هنا والتشريد اللي تشردت هنا، بالك نصيب الخير فوقها. انا نتمنى ونتمنى هذه نتمناها، كنت نتمناها قبل ما دايرة في راسي الحرقة، وقبل ما بنتي دارتها في راسها، كنت نتمنى ربي يلاقينا مع المؤمن، كاش واحد اللي عنده قوة يبوسي لي ال dossier تاعي باش ما نخليش بنتي ما تموتيش في البحر وتروح لي.